اجتماعي جدا لازمين. بعض الأحيان تشوف الكلام بالظاهر جميل لطيف. مثلا من الكلمات، شفت واحد من لبنان قبل سنتين 3 سنين، كنت هناك بالنجف ظاهرا قبل سنتين، على كل حال كاتب هذا ما عندنا رواية، ذاك ما عندنا حديث، ذاك ما عندنا، ما أمور متعددة يسموه من العقائد المهمة، يمكن أم كان بها عقائد مو بالي كاملا شنو. واحد يشوف هذا شيخ معمم وكذا، لا تصدق. أنصحك أخي، الإنكار أمام الإنكار لمعارفنا، لطقوسنا، لعاداتنا المذهبية، لا، أمام الإنكار كن صلبا. هسه قد يكون فرد شيء مثلا إنسان لازم يحقق به ويحقق، لكن مجرد واحد قال يلا قبول خوش هاي، إيه هذا العالم، هذا اللي يعرف، هذا المحقق، كلا كلا. مغريات فكرية كثيرة، مغريات هوى النفس كثيرة، مغريات للمؤمنات كثيرة، مخصوصا من ناحية الحجاب والحياة وكذا. مغريات تشوف الشيطان خطوة خطوة يجي، وايا خطر الشيطان.